السلام عليكم بشيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير ولاباس عليكم. اليوم جيت ندير معكم mille-feuille salé، غادي نرافقه بالجلبان. نبدو في la préparation. هنايا عندي الدجاج، طحنته مع البصله. هذا الدجاج غادي نقلوه باش نخدمو la farce نتاع الميلفاي. هذا الميلفاي غادي يكون بالبطاطا، تبغي تقليها ولا كيما تبغي ديريها، كيما من تخدمي المعقوده. وبالنسبة للجلبان كي غادي ندير، ربيت هنايا حبه بصله صغيرة هذاك les carcasses نتاع الدجاج اللي كنت طحنته. اما بالنسبة للجلبان هنايا كنت غسلته وخليته يقطر. انا غادي نمشي نصب الجلبان هنايا، كل وحده كيفاش تبغي دير، تبغي ديري بالجلبان، تبغي ديري بالزيتون. bon شيرات، انا غادي نصب الجلبان، غادي ندير فيه ملح احرور، شوية تاع سكنجبير وشوية نتاع القرفه والكركم. هنا ما غاديش نستعمل طوماطيس. ملح احرور، سكنجبير، كركم، قرفه وشوية نتاع jambon. انا غادي نصب ومن بعد نولي معكم ونشوفوا بعد ما نقلو هذا الدجاج كفته. كما تقلي كفته، ديري ملح حرور، شوية سكنجبير وديري التوابل نتاع الدجاج. انا غادي نمشي نكمل ونعاود نولي معكم. شيرات، الطبقة الاولى تاع البطاطا نديروها كيما هكا، تبغي ديريها هكا des rondelles وتقليها، تبغي ديريها كيما من ديري المعقوده وديري تخلطي، ديري معاها plutôt حبه بيض وتايطاليها هنايا في ال plat ودخليها الكوشة قسمه تنشف، هذا ما كان. ونفس الشيء بالنسبة للحم، اللحم تاع الدجاج اللي كنا قليناه، ديري نفس المكونات اللي ديريهم في البطاطا نتاع المعقوده، ديريهم وديري البيض وتدخليها تنشف، هذا ما كان. bon هنايا بالنسبة للبطاطا هذه الطبقة الاولى غادي ندير عليها البيض وندخلها تنشف، نعاود نقلعها، نعاود ندير الطبقة الثانية نفس الشيء، بيضة البيض وندخلها تنشف ونعاود نقلعها، ندير ثلاث طبقات. انا غادي نكمل الطبقات تاوعي ونعاود نولي معاكم. ودرك شيرات، بعد مور ما كملت هنايا درت ثلاثة تاع les couches، هاد الاولى، هاد الزوجة وهاد الثالثة. دروك غادي ندير الطبقة نتاع اللحم تاع الدجاج، نديرها هنايا وغادي ندير les anchois، l'ancho plutôt، l'ancho هنايا كنت قليته شوية في الزيت، غير شوية، ومن بعد ندير sauce fromage. هنايا كنت وجدتها هنايا ونكمل الطبقات. ندير واحدة بطاطا والدجاج و l'ancho، ونعاود ندير طبقه واحدة وندير كريمة الجبن، ونعاود ندير طبقه واحدة اخرى. انا غادي نكمل ونشوف الطبقة الفوقانيه كامل. شوفوا الشيرات، هنايا البطاطا، الدجاج، درت شوية من كريمة الجبن وزدت معاها شوية فرماج مبشور. انا غادي نكمل الطبقات كيما هكا ونشوفوا la finition من فوق كيفاش راح نديروها. الشيرات، الطبقة التالية درت sauce fromage وكنت درت لها شوية نتاع زعفران باش تبدل لي شوية اللون par rapport للبيضه اللي كنت دايرتها. وهذا درت ال fromage carré تاع les sandwichs، ودرت تاني sauce fromage درت لها اخطر. هنا غادي ندخلوه دوك يزيد يذوب ويطلق لنا كاع. bon خياتي، هذا هو الشكل التالي تاعه، غادي نحطه في l'assiette ومن بعد نعاود نولي معكم. bon شيرات، هذا هو الشكل النهائي تاعها، ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم.